السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهارده هنتكلم عن حلقة مهمة جدا وكلنا بنعاني منها في المجتمع، اللي هو صراخ الأم في وجه الطفل. هل الصراخ أسلوب تربوي ناجح إن أنت تصرخ في وجه الطفل؟ طبعا، والأمهات بتدي مبرر، انتوا مش شايفين، مش حاسين إن إحنا بنعمله أو مش حاسين هو بيعمل إيه. لا، فعلى الرغم من أن الصراخ هو السلوك الأكثر شيوعا خصوصا بين الأمهات، وذلك أثناء الاحتكاك اليومي بالأبناء أو بالأطفال، إلا أنه يعد من أسوأ طرق التعامل مع الأطفال. يعني ده أسوأ طريق للتعامل والتربية مع الأطفال، اللي هو الصراخ في وجه الطفل. ليه بقى؟ لأن هو ليه أثر سيء على المشاعر بتاعتهم والأمان النفسي بتاع الطفل نفسه في اللي بيسببه الصراخ. فطبعا احنا هنقدر لما تتعرضون له من ضغوط الحياة اليومية، واللي تتعرض لها الأمهات من تحمل أعباء والولاد، وانتوا الولاد حملهم تقيل واحنا ما بتحسوش باللي احنا، فلازم بيطلع غصب عننا رد الانفعال. فده اللي احنا بنقول عليه النهارده الحلقه، اللي هو الصراخ في وجه الطفل. لازم ان احنا نشوف اسلوب تاني احسن نتجنب ده، عشان ما ياثرش نفسيا على الاطفال، وخصوصا لو الام موظفه او عامله، بتلاقي الانفعال بتاعها اكتر من اللي هي قاعده برضو في البيت. فهل التربيه تقتصر ان انت تجلب المال بس، وخصوصا لو الام عامله او موظفه، على طعام الصغار وكسوتهم وتلقيهم الثواب والخطأ بشكل صارخ واعصاب منهاره؟ لا طبعا. ده بيحصل في مجتمعنا وبيحصل في أغلبية البيوت، ولكن هنا بننبه عليه ان ده عادة سيئة بتأثر على نفسية الطفل. وتقول يعني في ناس مبررات برضو، الام تقول طب انا مين اللي يأثر على نفسيتي ومين اللي هينفعني بعد كده؟ ده اسلوب خاطئ. فان اسلوب الصراخ في وجه الاطفال يجعلهم في حالة توتر دائم. يعني هتلاقي الطفل بتاعك متوتر وينشأ شخصية متوترة. والصراخ المتكرر في وجه الابناء يحطم الامان النفسي بتاعهم، تلاقي نفسيتهم مش مظبوطة، متوترين، شخصية مهزوزة. فده اللي احنا بنقول يا ريت ان احنا نبطل العادة السيئة اللي هو الصراخ في وجه الطفل.